هو الإعلام بدأ الأول ولا العلم اتعمل الأول وبعدين الناس اشتغلت على العلم؟ مش مسألة البيضة ولا الفرخ، ببساطة الحياة بدأت قبل القوانين اتعملت لتنظيم الحياة، الناس اشتغلت إعلام والعلم اتعمل عشان يحط قواعد وأساسيات وقوانين تمشي بيها الشغلان. عشان نبقى متفقين، المذيع إعلامي والصحفي إعلامي والإنفلونسر يعني إلى حد ما إعلامي. قروا بقى على العالم. طب يلا معانا رحلة نتعلم فيها الإعلام. خلينا نبدأ بالأساسيات. يعني إيه إعلام؟ الإعلام مش شهرة ونجومية. الإعلام يعني إن بني آدم بيقوم بإخبار بني آدمين تانيين بمعلومة. يعني من الآخر الإعلام هو إخبار. فبالتعريف البسيط ده الإعلامي هو مخبر. الأساس هو المعلومة، لكن المعلومة مش كل حاجة عشان تبقى إعلامي. أمال أبقى إعلامي إزاي؟ تبقى إعلامي بإنك تتعلم أصول الشغلانة. ما هو عشان تصطاد سمك لازم تتعلم أصول الصيد. خليني في الأول أسألك سؤال، بتتكلم مع كام واحد كل يوم؟ ما بعدش يا جيمي. لو افترضنا إنك بتكلم والدك ووالدتك وإخواتك وزمايلك في الشغل وعم أحمد بتاع الكبدة اللي على الناصية وعم صلاح البواب، أهو ده اتصال أو تواصل. علم الاتصال ده هو المادة الخام للإعلام، أو تقدر تقول هو الشمسية اللي جواها الإعلام. بيقولك إن علم الاتصال ده بدأ من قديم الأزل. علماء اللغة اللاتينية بيرمزوا لده بكلمة كوميونيكير. ده انجليزي دي يا مرسي؟ يا رب أكون بنطقها صح، يعني اللي هي بالإنجليزي communication. بس العلم بدأ يقوى في الفترة بين الحرب العالمية الأولى والحرب العالمية الثانية، وهقول لك بعدين ليه العلم شد حلو في الفترة دي. والاتصال هو إننا نعمل تواصل بين فردين أو أكتر. يعني ما ينفعش الاتصال يكون بين فرد لوحده، الاتصال بيكون بين ثلاثة: المرسل والمستقبل والرسالة نفسها. يعني كده الاتصال ما ينفعش يكون رايح بس، لا، لازم يكون رايح جاي. يعني أنا بقدم لك فيديو في محتوى وانت بتنزل تديني رأيك في الكومنتات وتشترك في القناة وتفعل الجرس. هو باختصار حد بيقدم لك فكرة او محتوى معين وانت بتستجيب للمحتوى ده بطريقة محددة. الو هميس، اعملي لي سندوتش فول. يا حبيبتي هتحطي فول وشوية زيت وليمون وكمون وملح بقى سندوتش فول. اهي المكالمة دي اعلام. انا المرسل وبنتي المستقبل، وطريقة عمل سندوتش الفول هي الرسالة. علماء الاجتماع وعلم النفس بيعرفوا الاتصال ان الرسالة رايحة جاي. انت تقول لي رسالة وانا اقول لك رسالة. جم علماء اللغة قالوا لا، الاتصال بيركز على المعنى. يعني ايه معنى الكلام اللي بتقوله، مش مجرد رسالة وخلاص. بكده نقدر نحط عملية الاتصال في دايرة بين المرسل، ولنفرض انه انا من خلال الفيديو اللي بقدمه لك، والمستقبل اللي هو حضرتك وانت قاعد بتتفرج على الفيديو، والرسالة لنفرض انه موضوع الاتصال. طيب ايه الهدف بقى من الموضوع الظريف ده كله؟ فكر معايا، هل ممكن يجي يوم وما نتكلمش مع حد خالص؟ طب ليه بنتواصل مع الناس؟ ببساطة الاتصال هو اننا بنتواصل مع بعض علشان نحقق هدف معين احنا عايزينه من بعض، ودي طبيعة بشرية ربنا سبحانه وتعالى خلقها فينا، خلقنا مكملين لبعض. علشان كده الاتصال له أهداف كتير. أولها إنه بيعزز الثقة بالنفس وبيوسع دايرة علاقاتك بالمجتمع اللي حواليك. كمان الاتصال بيخليك تكتسب مهارات وخبرات كتير من الناس اللي بتتواصل معاها، وبيخليك تعرف تتعامل مع الثقافات المختلفة والمتنوعة بالطريقة اللي تناسبهم. وحط خط تحت الطريقة اللي تناسبهم دي. انت لما تروح قرية في الريف ما ينفعش تقعد تتأنتك عليهم ويقولك تشرب ايه، تقول له عايز ايس كوفي ويز ويبد كريم نو شوجر بليز. لا، هتقعد على الحصيرة وهتشرب الشاي زيك زي غيرك بالطريقة اللي بيشربها اللي حواليك وبالطريقة اللي بيعملها اللي حواليك. عكس لما تروح مجتمع راقي متحضر، مش هتقول لهم عاوز واحد شاي على بوسطة سكر بره، هيطردوك من المكان زي الجربوع. خاطبوا الناس على قدر عقولهم، وبالتالي انت بتتعرف على ثقافات وطرق مختلفة وبتكتسب الليونة للتعامل مع الثقافات دي باحتكاكك مع الناس. المجتمع كمان بيستفيد من الاتصال في انه بيحميه من المخاطر وبيعرف البيئة اللي هو عايش فيها. يعني تخيل انك سايق عربيتك ومسافر، بتلاقي واحد كاتب ورقة ان اخر الطريق فيه حفرة، لو كملت هتقع تتكسر رقبتك. بعيدا عن انك مش هتصدقه وهتكمل وهتقع وهيكسر رقبتك، بس صاحب الورقة دي تواصل معاك عن طريق الرسالة اللي اداها لك وحذرك من خطر معين وحافظ على حياتك وحياة أسرتك. انت ضيعتها، دي مشكلتك انت. كمان الاتصال بيقوي العلاقات الاجتماعية. يعني تخيل لو بتكلم مراتك كل يوم، ده هيقوي العلاقة بينك وبينها، بعيدا عن انه ممكن يخليك تشد في شعرك، بس ده بيقوي العلاقة الاجتماعية بينك وبين اللي حواليك، سواء اهلك، ولادك، صحابك، المجتمع المحيط بيك. كمان بيقولك ان الاتصال ده بيحافظ على الهوية بتاعتنا. يعني الحكايات اللي بتسمعها عن والدك عن جدك واللي هتحكيها لابنك واللي هيحكيها ابنك
ابنك لابنه، دي بتحافظ على الثقافه والهويه والتراث بتاعنا. هي دي التراث ذات نفسه. يعني انت بعد كام سنه يا عزيزي مش هيبقى منك غير تراث وتراب. انت بتتكلم جد؟ لا حول ولا قوة الا بالله، والله ما اعرف غير منك دلوقتي يا ابو حميد. طيب ايه تفاصيل الرساله وانماط الاتصال سواء بشكله الحالي او السابق، وبدا ازاي؟ لا الكلام ده في الحلقه اللي جايه بقى. هنروح من بعض فين؟ هنتعرف في الحلقات الجايه ازاي نتواصل مع الجمهور وطرق التواصل ده ودور الاعلام في المجتمع وازاي تسوق للمحتوى بتاعك وتعمل له دعايه. وفي النهايه ما تنساش رجع الصدى. رجع الصدى كمان نسيت احكي لك عليه، هحكي لك عنه بعدين. ما تنساش تقول لي في التعليقات ترميزنا عجبك ولا كان فيه تشويش؟ هو انا ما حكيتلكش كمان الترميز والتشويش؟ لا فكرني بيه بقى الحلقه الجايه ضروري، ده مهم جدا وانت كمان مهم. حبيب قلبي اشوفك الحلقه الجايه، سلام.